ايوا خير ان شاء الله. Bon، هذا صاحبي مو هذا مرته ماتت مسكين. الله يرحمها ويوسع عليهم، قاعد نموتوا. والسيد راه يحوس على مرأة. مراه؟ واه. راني هنا تبرادي. كاين، عرفتي روحك direct. حاولوا شكون ما يدونيش انا. اسمعيني ما سمعيني، هذا السيد عنده شكارو، كاين دراهم، ticket، عنده ticket، عنده تركتورات. يا اخي نظر ما حق تركتور، حقه هو ودراهمه. راك مقلقة ما؟ واه مقلقه. تما ما واه. على حساب باغي نفهم. ايوا. السيد غادي يجي يخطبك. هاوي انت. دروك واحد شويه. oui oui oui. صايم ما نعيط يجي شو، سقمي روحك. واه عيط حمد. سقمي روحك. لا. اما راه يسقم روحي. اه عاقلة ودروك انا ما تحشمنيش قدام السيد. لا لا. صاي ودروك كيما يقول لك ديري، صاي دروك خش عافر رايتي كيما. صح. اه زعقه ما كانش. لا والو. صاي سقمي روحك. اللي حضر اول. هذا كنا غير هذا ما كان طبال، ما كان والو، هذاك عشيون، هذاك عشيون جو كان هذا كاع ولا لا غمني. اما هما هذاك. هذا ما غير مدحات ما. مدروك بديتي هما، مدروك بديتي. هذا لا مدحات. حولا مدحت والسيد راه جا كيدير لك مدحت. صح ولا هذا باش حرامو ما تعرف لي تبردنها. هذه ما صايتي كاع مركتي هما. انا نقول لك انا نبغى نزحق نفهمك انا. بصح السيد راه جاي لك واش دير روحك. انا مش روحي انا كان بالك. دير شوية مكياج. إيه، حاجة المكياج انت بتورا اي جو كان يقول حمو قلت حاجة مليحة ولا. شي يدير لك؟ يقوم والدي. اما بغيت ياكل الارض. بس خليني بردني، انا مريض انا يا محمد، انا سبتك. تما بغيت الروكسي. نرقص نرقص نرقص. ما واه. اسمعني اسمعني هي بشو. صح. عندك unité؟ عندي واه. عندك unité؟ عندي. صح، اسمعني. عيط لها. يا دروك دخلك هم جايين يخطبوك او بويا كي جا خطبك شا درتي؟ قعدتي كيما هكا. يا حي عليك لعبوك، هذاك بوك اللي شنو فيا ولا بخا الخايمه. بويا مسكين الله يرحمه هو. ها ودي الله يحرقه. ما عرفناش كاع حرقه. واه. ما عرفناش كاع شكون اللي كتلها مسكين بويا هو. هذاك تعال غير يدخل كود بي، يدخل كود بي، يحسوني حماره ونقلع على راس الاوالدي ونقلع على راس الطوموبيل لا زوج. شنو درتي لها؟ راس الطوموبيل. درتي لها راس الطوبات. الله يرحمه لبست الدم. تما direct انت. ها هو انا normal. ولا بوليسي 25 عام دايرين l'enquête. اللي ما على بالهمش. ودروك ديكلاريتي لي بلي انت برا. واه كنت normal، ça y est انا عندي جوج بروكي كره مني. ها ولا داخله خارجه تقول زاوية. اما واه. السيد الله اعلم الله اعلم، راني نسمع فيه راه جاي. راه جاي. واه. مرحبا. ايوا خلينا. ايه. هاي. ايه الزمن حتى انا نصك. ربع خويا تربع تبان طيارة لحية كاع الملايين وكاع les anciens bien sûr يعني وانا علاش. هيا كاع كاع كاع، هيا صفق صفق. يا راني معمر ويا راني مدمر يا وش صرالي ايوه. انا قلبي معمر مولاي. غمني غمني كاش كيما مولاي ديجي مولاي قال لي هضره اروح. اما واه شو هذا هو؟ كالمي روحك اما. انت فرند كبير. تي ما. انت فرند ده لا هذا جدي، هذا انت جدي مشي راجل ها. اما. واه. قول لي يا سي محمد. سي نور الدين. لاباس؟ على كل حال مرحبا بك. يسلمك. تلاقينا في القهوة انا وياك. تلاقينا في القهوة انا وياك. قلت لي ما طويلة وكذا ومنا وكاع. هاكي راك تشوف فيها. ماصو. ما ماصو. ما صوب هذا الخط له والدي. هذه خصها، هذه خصها القرمطه. شوف سي نور الدين. شو على كل حال هضر. انا على حسب ما فهمتني. واه. انت قلت لي راه خاصك امراة. واه. انا راني مقلق، ماذا بيك لو كان تطلقني. واه. هيا لما en personne معاك عليك. هذه ما ما شاء الله. هذه ماشي مراة، هذه نقولوا حوش مهدم، راك فاهم؟ ارواح ارواح حاجة قادر روحك انا مش مهدود تقول هدمك. لا رانا نهضروا على والله انت مكان انا فاهمك. شو؟ أما. واه هو يقول انا حاجة مهدمه. لا مانيش عليك. او لا خير ولا شكون. قول لامك الاولى انا كي نبغي نخطب مراة كانه راني نجري في l'auto. ايوا ها هردي طبرو ضروف. في l'auto. واه قول لامك تمشي ثلاث خطاوي ثقيلة. ضربني جن. نقول لما تمشي ثلاث خطاوي ثقيلة. ها. تما. تسمى انت عندك عقلية تاع الواطا. تاع الوطن عليه. تسمى هذا contrôle technique. مراقبة تقنية السيارات واه. اما واه. اروي نقول لك اروي. شباب. ما بيناتنا قال لك تمشينا 3 خطاوي ثقيلة. هذا واش كرمتينا يا؟ ما كاين شكارو. كي غميتني دليتني. كاين شكارو ما كاين. كاين شكاره يا الحماره كاين. اما ورينا ورينا. شكا كاين شكاره حماره. لا قلنا كاين الشكاره يا الغزالة. يسلمك ربي يعزك وي شيخي. صايب. Oh my God! Je n'ai pas ton devoir. صايب. اما سي نور ما تدخلش ما تدخلش. راني رايح. انا حاضر انا الفراكير. هيا 3 خطاوي هيا روحي لي روحي لي. يا مرا ولا كنت. سي نور الدين هاو كيف دروك اما وري له. شو نديهم بيسكاتو؟ تامر سي نور الدين انا ما والله. ودي ندير raccrochage الشيطان. عينك ماشي حمراء انت باين بلي مشي شاري. شتي دعوة ترتي من بعيد هذه face à face. اقدر على ما كي مناظر. شو على كل حال 3 خطاوي وثقيله. اما ورينا 3 خطاوي ونعيو. صح هاي اما يا درا السلعة يا درا يا درا. جبتي frein à main. شوف المسيا امك ماشي طايحة من طاله ولا؟ لا سي نور الدين شوف سي نور الدين زيدك معلومة. خاص عندها مشيه شغل مش عارف بطير ولا مش عارف. اسمعني يا قول لامك تمشي مشيه خفيفة دروك. مشي خفيفة. واه. اما حرز امك ولا في العدوله. ها السيد راه يقول لك تمشي لنا مشيه خفيفة. خفيفة خفيفة. ما كاينش كارو ها ما تقلقيش روحك اما. ها ها ها. اي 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 اي. امك راه عندها عقلية امك عندها عقلية تعود. ها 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 ها. يا درا السلعة يا درا الله الله الله. الله يسلك المؤمنين ان شاء الله يا ربي يا لطيف. الالمان السي نور الدين الالمان. يا وهادي فيش طيب وما كاش. الحاجة جيب لي frein à main وقاري. شكاية ثاني سي نور الدين شكاية. ها راه كاين نساء هنا وسقسيهم ولا هذه مرة. ها راهم هنا النساء يعرفوا النساء بعضهم بعض. واه واه يعرفوا. اختي كراهي تقول لك هذه. واه normal normal اختي normal انا ما لويزا انا ما لويزا. هذه كنت المستشفى اللي شرف. شو على كل حال. مالكم مالكم هاد بلادي. شوف السي نور الدين. واه. السي نور الدين. واه. دروك انا جاي شوية مقلق. ضربه ضربت خوكم. هودا هودا تحت هودا هودا تحت لاكاو لاكاو هودا لاكاو خلي بوفونا خلي بوفونا. قعدوا هكا. شو على كل حال. تزحك شوية ولا. بالك بالك على ربي ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. لا ماشي خفيف عجبتني. قول لي امك تاع بركس. هذاك ما يبغى يقلبك. هذيك ما تعرف دير. جوكر انا غامني جوكر. شوف السي نور الدين. واه. امك امك. واه. رقصت في الويدان في الجر في الحجر. لا باينة باينة هذه باينة. حماميم. باينة. كنطرة تحمد خطره في جنازه رقصت. لا ترقص باينة. يبان هو يرقصوا. واه انتيا. باينة. تبغي قلب ثقيل ولا خفيف ولا؟ الجن يخرج. الدنيا يخرج. واه هو انا فيها جنون مجنون انا يا مريضه. ولا جيت نرقي ولا جيت. امك. قال لك رقصينا رقصه ثقيلة. هيا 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 هيا. ورينا افريتي. حرز امك انا في الحدوره وقال لها. اسيسي. هات. ايوه. فوق فوق اشوكا سلمى كي غميت. كان عندي مدي حسن من دارو مراد جاتل. ورا سي نور الدين. واه. ما تقلقش روحك ياك. هي زغرتولها زغرتولها. يا راني قصت السيارة وزعوتي فيهم. اما نقول لا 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 ارجع ارجع اطلق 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 الحبوب راح اطلق يروح يروح. هيا صفوا يا صفوا يا. قلبي صاير. بص. هيا روح روح صاحبي هذا صاحبي روح. يا صغر يا صغر يا الساعة الجمعة. هيا هيا ايوه ايوه. ايوه ايوه ايوا. الحاجة تدخلي بارك جبتي فرامة. ايه. انا نسقسو الجمهور. امه. ما كيضربش على الخوا، هذوك على الريح. هذه كيما نقولوا حنا لازم تضرب على الخفيف. شوف سي نور الدين. تديها عند ولاد خيره. شوف سي نور الدين. واه صايق اطلق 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 اطلق. هيا صايق روح روح. اهلي خويا ميسوم ناس مربية وعرفوا ناس دبي هيا رضا وادم الصغير ناس مربية كاع اسبانيا يحيى الزكا خضير خضير ولي نقدر بالطيوة الشيخ بو عبد الله يحلي فكر نهدى نهدى راني محضر نهدى نهدى. ارجع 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 ارجع. بالمناسبة راه معنا مجموعة من الفنانين على راسهم الاخ عقيل، هو اللي قدر تاع الاجواء. راه عندهم انا مسلسل سيتكم دي رمضان. وانا جيتك على عين عورة خدمت. وها سكتي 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 يا ودي المرة راهي هنا ما لعبتي مرتي تاع ما نهضروا. لا لعبتي مرتي يا ولا لعبت مرتي. الشعر طرطقها لك اختي. كاسي. يا راكي دعوتي تخرج يا راكي هيا تهلا في روحك. صحاب منكم نجاح ان شاء الله. الله يوفقك سي نور الدين. امين امين جزاك الله خير. انت والله اسطورة الفن جزاك الله الجزائري. خير. ربي يحفظك انت إن شاء الله. والشيخ حزيم التاريخ تاعنا راكم مشرفينه. شكراً. تحية الجزائر وتحية الفنانين امثالكم. بارك الله فيكم، نتمنى لكم النجاح ان شاء الله. اعطونا تفيقه حارة عليهم. السلامة صح. شوفي شوفي على كل حال ندوها ولا ما ندوهاش. واه سمعتيني؟ ما راسي نور الدين. امك هي لابسه سبردينه ما عندهاش عقلية تاع سبك ولا حاجة. وراه يما. واه. راه تشوف منه. انا هنا. وراه سي نور الدين. واه. الهضرة تيكي دروك. تيكي. واه. نعطيك 320. 320 راني خاونها انايا. ياه. 320 راني خاونها. وهادي راك حاسبها مرة. علاش مرانا؟ والله ما نعرضك anniversaire. هاي والله ما نعرضك. هادي تنجم ديرها عند الباب تقلع على العين عند طاقو. امك. عند الباب. لا راك غلط سي نور الدين. ها اسمع. صح عاد كنت تبرك على الشاري. ما داروك في l'enchère. ها على اركات انا نضرب. خويا يشري. ما سرى هذا. نعرفها باللي يشري. لا عطيتهم براسهم ما يزيدنا شي حاجة ودير حبوبه. 50 بغا يجيب الدعيه. هاو صغير شوية الحية. اختي هذه كنتوها عندكم تدوها مثلا كنا عندكم تدوها شحال تعطونا؟ ايوا يا لطيف. هاي. هات حركت هات لك. خيط طويل وشي طويل هاك. ها الحاجة ها يا معنا الحاجة ربي يحفظك ان شاء الله. هذه لو كانت تقدر عليك وتديها كنا الله يرحم والديك شو تعطينا فيها؟ احنا على بالك باسينا نبدلو الطرشي تاع طورنو نبدلو. شاد شحال عباسه شاري عباسه راه تفضل ما يشري. هاوذيك ما راهي هنا خليه ما تتساوي. شحال حاجة تعطينا فيها هكا؟ 200 مليون. ما بغيتيش على المرأة. انا والله معاها 200 مليون انا. يا وقع هو واش قعدنا نعرفوه. احنا نقول لكم جزاكم الله خير، مرحبا بكم عند باكو. راه كاين ثاني يجي يحضروا ثاني فنانين هنايا ونشطوا الحالة. والبنت هذيك نقول لها joyeux anniversaire، العقوبة ل 100 سنة ان شاء الله وتكبر في عزكم ان شاء الله. هذا ما نطلبوا وكاع الخوالي هنا ربي يحفظكم ويستركم ان شاء الله. اختي هذه هذه نهضر عليها ونحشمان معليش. هذه دوك هذه يا بس هنا ودوها. مليحة. نسلمك. راني نسمع. ايوا. البنات صغار اختي. ها مليحة، ما بغاوش عليك اختي، مليحة. اما اللي مين قالوا انت يا هضر مليحة. هذاك زعما بنت بلادي. حرقوني هاك شوف. قالت لك مليحة. بغاوني بغاوني ولاد بلادي حرقوني. اما اللي مين قالت لك مليحة دروك ركسي لهم ركسه بردي جنك. اي يدوروا الغراوي. اي حضرت ثقة حارة عليكم. ايوه سعيد هكا ايوه. هذا هو. ايوه.